وصلنا اليوم ماوس، لكن مو اي ماوس، ماوس من Attack Shark X8 بسرعة 8000 polling rate، يعني تقريبا 8 مرات اسرع من الماوسات العادية. وسرعة الحساس مالته توصل الى 42,000، يعني مستحيل يضيع حركة انت تسويها بالماوس. فشكرا Attack Shark على هاي الهدية الحلوة، واذا تحبون تعرفون تفاصيل اكثر عن الماوس فاضغطوا على الرابط بال bio.